شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت روحي وأنرت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، نحن اليوم في معركة فكرية. هناك كثير من الناس يشددون على استخدام الجوال وبعضهم يخالفون. فاليوم انعقدنا مناقشة حارة حول هذا الموضوع، يعني حول سلبيات والفوائد والأضرار. فتعالوا معنا لنشاهد هذه المناقشة الحارة. الجماعات جماعة أولى وجماعة ثانية. أيها الإخوة، هل أنتم مستعدون لهذه المناقشة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة الكرام، نرحب بكم في هذه الأمسية الحوارية. سنتحدث فيها عن موضوع أصبح جزءا من حياتنا اليومية، بل صار لا يفارق الكبير ولا الصغير، يرافق الإنسان في النوم واليقظة، وفي البيت والشارع، وفي السفر والحضر، حتى كاد أن يكون أقرب إليه من بعض الناس. إنه جوال الذكي، هذا الجهاز الصغير حجما عظيم الأثر الذي غير منهج الحياة وبدل العادات، فجمع العالم في كف الإنسان، فصار صاحب الجوال يرى الأخبار في لحظة، ويتحدث مع البعيد كأنه بجواره، ويتعلم عبر الجوال في بيته. ولكنه في نفس الوقت فتح أبوابا من المشاكل والأضرار، حتى قال الخبراء: لقد أصبح الجوال يسرق أعمارنا دون شعور. نطرح بعض الأسئلة الإخوة الخبراء في هذا البرنامج، ونسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. هل الجوال نعمة عظيمة أم نقمة كبيرة أم بلاء خطير؟ هل فوائده أكثر من أضراره أم على العكس؟ للحديث عن هذا الموضوع معنا ضيفان كريمان: أستاذ محمد أحمد الذي يرى أن الجوال من أعظم وسائل التطوير وتقنية جديدة وسبب لرقى الأمم في العصر الحديث، أستاذ خالد الذي يحذر من مخاطره وأضراره الكبيرة ويرى أنه دجال صغير في العصر الراهن. أهلا وسهلا، مرحبا بكما في هذه الأمسية الحوارية. تفضل يا أستاذ أحمد. حياكم الله وشكرا على هذه الاستضافة. أهلا وسهلا ومرحبا، وأسأل الله تعالى أن يكون حديثنا اليوم نافعا ومفيدا. أبدأ معك يا أستاذ أحمد. كثير من الناس يهاجمون الجوال بشدة ويرونه من تحديات عصر الحديث، وهناك من يقول الجوال دمر حياة الناس، فهل ترى أن له فوائد حقيقية أم كيف تدافع وكيف ترد على هذا التشديد؟ في الحقيقة يا أستاذ، لا يمكن أن ننكر أن الجوال غير حياة البشرية تغييرا هائلا، ونرى أن الجوال من أعظم الاختراعات الحديثة إذا استخدم استخداما صحيحا. تخيل يا أستاذ، قبل 20 أو 30 سنة لو أراد شخص أن يرسل رسالة إلى قريبه في بلد آخر لاحتاج أياما وربما أسابيع، وأما اليوم فبضغطة زر تصل الرسالة والصوت والصورة المباشرة، يعني أن الجوال قرب المسافات. أن إنسانا في أقصى الشرق يستطيع اليوم أن يتحدث مع شخص آخر في أقصى الغرب خلال ثواني. أليس هذا أمرا مدهشا؟ فالجوال اليوم وسيلة للتواصل الاجتماعي وصلة الرحم، وأداة للتعليم والتعلم، ومصدر للرزق والعمل، وباب للدعوة إلى الله، ووسيلة لإنقاذ الناس وقت الطوارئ. وأما بالنسبة للطالب يستطيع أن يحمل مكتبة كاملة في هاتفه فيها القرآن الكريم والتفاسير والأحاديث والكتب العلمية واللغة. جميل جدا، يعني أنت ترى أن المشكلة ليست في الجوال نفسه، ولكن الناس يقولون إن الجوال زيع أوقات الشباب. ما جوابك؟ نعم يا أستاذ، المشكلة ليست في الجوال بل في سوء استخدام الناس. فالسكين مثلا قد تستعمل في إعداد الطعام وقد تستعمل في الأداء، فهل نلوم السكين؟ أو مثل السيارة
قد تنقلك إلى المسجد وقد تنقلك إلى مكان سيء، فهل نلوم السيارة أم السائق؟ كذلك الهاتف أداة، الإنسان هو الذي يقرر ويحدد كيف يستخدمها. ملايين من البشر يأكلون من ثمارها، فكيف نقول إن الجوال زي أوقات الشباب؟ طيب، الآن ننتقل إلى أستاذ خالد. يبدو أن الأستاذ أحمد قد رسم لنا صورة جميلة جدا عن الجوال حتى كاد يجعله أعظم اختراع في التاريخ. ما رأيك؟ كيف ترد؟ تفضل يا أستاذ خالد. ما شاء الله، لا أنكر وجود الفوائد، لكن الحقيقة المرة أن أضرار الجوال اليوم أصبحت مخيفة جدا. يا أستاذ انظر إلى مجالسنا اليوم، 3 أشخاص يجلسون معا، لكن كل واحد منهم غارق في هاتفه. أصبحت الأجساد متقاربة والقلوب متباعدة. نحن ننظر هذا المنظر البهيج في داخل الأسرة، تجد الأسرة مجتمعة لكن كل واحد منهم منشغل في هاتفه. الأب في واد والأم في واد والأبناء كذلك. أصبحت البيوت هادئة ولكنها فارغة من الحوار الحقيقي. ولكن بعض الأزواج يشتكون من أن الهاتف أخذ مكان المودة والاهتمام. يا أستاذ، لكن هذا ليس ذنب الجوال أو التقنية الجديدة، بل سوء استخدام الناس. كلامك مفهوم تماما يا أستاذ، لكن الهاتف صمم بطريقة تجذب الإنسان باستمرار في مشاهدة الشعارات أو المقاطع القصيرة أو الألعاب ومواقع التواصل، كلها تجعل الإنسان متعلقا به. حتى الجوال سرق منا أشياء كثيرة: التركيز، وقاتل الأوقات دون شعور، والراحة النفسية، والعلاقات الأسرية، وأخذ الصحة وتسبب إفساد الأجساد، والتعتل عن الأمل والتأخير في الواجبات، وقد تأثر على الأخلاق والسلوك، والشر ينتشره بسرعة فائقة، والمقاطع السيئة قد يشاهده ملايين الناس خلال ساعات، بل حتى الأطفال أصبحوا أسر الشاشات، وقد ترك أثرا خطيرا على أخلاقهم. الطفل يبكي فيعطى هاتفا ليسكت، فيكبر الأولاد على إدمان الهاتف، وهذا الولد متعلق بالجوال أكثر من تعلقه بالأبوين. فهل نرجو له السعادة يا مزي؟ يعني أنت ترى أن الأمر وصل إلى حد الخطورة؟ لا، بل تجاوز ذلك. فكيف؟ كم من طلاب فشلوا في الاختبارات بسبب الإدمان على الهاتف، وكم من بيوت تفككت بسبب مواقع التواصل الاجتماعي، وكم من شاب ضاعت صلاته وساعاته في ألعاب لا تنفع في الدنيا ولا في الآخرة. وبعض الناس يمسك الهاتف 5 أو 6 ساعات يوميا، ولو سئل ماذا أنجزت على الجوال لما وجد جوابا. والأخطر من ذلك المحتويات الفاسدة التي تدخل البيوت بلا استئذان فتفسد الأخلاق والعقول. طيب، مرة ثانية نرجع إلى سؤال مهم جدا. يا أستاذ أحمد، هل ترى أن الجوال خدم التعليم فعلا؟ عفوا يا أستاذ، لا ريب أن الجوال جعل العلم متاحا للجميع، وقد رأينا في الماضي كان بعض الطلاب يسافرون مسافات طويلة ليحصلوا على كتاب أو يسمعوا درسا من الأستاذ أو يحصلوا فنا من الفنون. وأما اليوم يستطيع الطالب أن يستمع إلى كبار العلماء والمدرسين بها من هاتفه، حتى أثناء الحوادث والأزمات يستمر دراسته عن بعد بفضل الهاتف أو التقنية الجديدة. ولكن لا تنسى أن الجوال أيضا تسبب لتشتيت أذهان الطلاب، فالطالب يفتح الهاتف بحجة الدراسة واستماع الخطبة، ثم ينتقل إلى الألعاب أو المقاطع أو المحادثات، فتضيع الساعات دون فائدة. ولكن يا أستاذ، هذه المشكلة في الانضباط الشخصي وليست المشكلة في التقنية نفسها. كلامك مفهوم تماما يا أستاذ، لكن التقنية تسرق التركيز فعلا. كثير من الطلاب اليوم
لا يستطيع قراءة صفحة كاملة دون أن ينظر إلى هاتفه. يبدو أن الحوار أصبح ساخنا فعلا، وكل طرف يملك حججا قوية، ولكن الآن ننتقل إلى حلول العملية وكيف نستخدم الجوال بطريقة صحيحة، وأي النصائح تقدمها للاستفادة من الجوال. تفضل يا أستاذ أحمد. طيب يا أستاذ، هنالك عدة أمور أنصح بها لجميع المشاهدين الكرام. الأول تحديد وقت معين لاستخدام الجوال. الثاني حذف التطبيقات التي تضيع الوقت. الثالث متابعة المحتوى النافع فقط. الرابع استغلال الهاتف في التعلم والقراءة. والخامس إغلاق الهاتف في أثناء الدراسة والعبادة والنوم. وأنت يا أستاذ خالد قدم لنا كيف نستخدم الجوال بطريقة صحيحة. وأضيف إلى ذلك بعض التوصيات لكي أنتم وأسرتكم تستخدموا عن الجوال بطريقة صحيحة. الأول مراقبة الأبناء وألا نتركهم وحدهم مع الإنترنت أو الشبكة العنكبوتية. الثاني تخصيص أوقات عائلية بلا هواتف، تقليل الإدمان على مواقع التواصل. الرابع العودة إلى القراءة والتدوير الذاتي. الخامس تذكير دائما أن العمر قد أغلى من أن يضيع خلف شاشة. حسنا، وفي ختام هذه المقابلة الممتعة نستطيع أن نقول الجوال ليس خيرا مطلقا ولا شرا مطلقا، بل هو أداة، فمن استخدمه في الخير نفعه، ومن غرق في سوء استعماله أضره. فالعاقل ليس الذي يهجر التقنية ولا الذي يستسلم لها، بل الذي يملكها ولا تملكه. وأخيرا نشكر ضيفين الكريمين أستاذ أحمد وأستاذ خالد، كما نشكر لكم حسن الاستماع والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لك ربي.